السلام عليكم الخوت، اليوم غنوريكم كيفاش دوزوا القوادس من الاول حتى الاخر. الى عجبك الفيديو ما تنساش تخلينا شي commentaire وشي like الى جات على خاطرك، وبقى معنا في هذا الفيديو. حاجة ملي كتبغي تبدا la gare كدير واحد الوتره ديالك بحال هكا كيف ما كتشوف كنديرو، كتطلع في واحد الجهة اللي كيكون فيها la fin ديال la gare كتطلع ب 15، والجهة هذه فين كدير فيها تطلع ب 10، والجهة الاخرى كتجيب القادوس مقاد مع هذاك. كتجي انت كتشوف فينا دابا كيفاش غنديروا لهاد الوتره، غنديروا لها بحال هكا. هنا كتشوف في البلاصة اللي غيخرج فيها القادوس كنقادوها مع الحجرة. دابا عندنا 7 متر فيها 10 سنتيم ديال la pente، وغنزيدو حنايا la pente. دابا هنايا عبرت مثلا 70، هنا غنعبر 60، غنكون الفرق 10 سنتيم. لهي الفوق ثاني غنعبر 50. جينا واحد الكاميو ديال الرملة هو باش كنردموا القوادس. حنا دابا كنسرحوا الرملة ديالنا. بعد ما غنسرح الرملة ديالي بحال هكا حتى هي غندير لها الوتره. هاد الرملة حتى هي غنسرحها. انت غتشوفنا دابا كيفاش غنديروا لها، حتى هي غنديروا لها الوتره ضروري باش كتمشي ميزان بحال الفورمة. غندير دابا الوتره ديالي هنا، شتيها كنعبر لها دابا مثلا عبرتي 70 ولا 60، داكشي اللي شديتي. الجهة الاخرى غادي تطلع غتنقص 10 سنتيم، ديما كتنقص 10. هي دابا غنريقلها بحال هكا، شتي كيفاش درناها. كدير واحد الطرابيسه بحال هكايا باش تحط القادوس باش يمشي القادوس ميزان، حتى القادوس كتكون فيه العوجيه، وهاد القادوس خصو يدوز بميزان الكاوتشو ما يدوزش ميزان الماء. ميزان الماء راه ما يعطيكش. دابا كنريقلوها مع الوتره، شتيها بحال الفورمة كتريقلها بحال هكايا، كتزيد داكشي اللي خصك ديال الرملة، كتجي غادية ميزان صافي. كتسرح دابا القادوس ديالك، دير ليه الكوله ديالك بحال هكايا. القادوس غتسرح ليه، دير ليه الكوله ديالو، وغتجيب القادوس ديالك غتسرحو بحال هكا عادي كيف ما شديتي العبار ديالك على ديك الطاكيه ديال الرملة اللي درتي غادية ميزان. هنايا غير خصنا واحد ال morceau غادي نقطعوه، نشدو العبار ديالنا وكنقطعوه بالعمود ديالنا، غنديرو ليه الكوله ضروري. الكوله هي المهمة كاع في كلشي، ديما كتزيدو داك الطرف اللي خاصو. كنعبر هنايا كنتاكد، هنايا عندي هاد ال coude هذا تا هو كنكوليه وكنديرو تا هو ديما، وكندير ليه la pente تا هو يكون ضروري يكون la pente. هنا كتقطع هاد الطرف اللي خصنا دابا باش نديرو لهاد ال morceau ديال ال coude. وهنا غندورو مع الجهة الاخرى ثاني نفس الشكل اللي درت هنا في هاد الجهة التحتانيه غنديرو حتى في الفوقانيه، حتى هي ضروري الرملة ديها بالوتره باش كيكون عندك القادوس مزيان 100%، كتكون فيه la pente 100%. حيت دابا هذا لما كانتش الرملة مقاده لتحت، ملي كتحط فوق منو نتا الرملة اصلا هو كيهود لا خليتي الخوه تحت منه. هذيك الرملة ضروري ديرها وتدكها. وكتجيب هاد التي ديال هاد الكيلوط دابا كنديروه هكا، كنكولو ضروري الكوله، الكوله هي كلشي صافي. دابا عاد غندير هادو القادوس، هاد التي اللي غندير هنا غيكون فوق واحد la gare، ولكن ضروري غندير انا السيمه تطلع من الارض. هنايا غنكملو هاد القادوس اللي باقي غادي نطر هاد الراس الفوق. شتي دابا حنا راه الفوق مهودين بواحد 70 سنتيم، شتي هنا راه جا مع الحجرة، راه قريب القادوس هنا قريب يولي يبان كاع. الدور اللي درنا واحد شوية هنا ولا كيبان كاع فوق الحجرة.